عليكم سلام الله مني تحية ومن كل غيث صادق البرد والرعد. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام الأتمان والأكملان على عبده ورسوله نبينا وإمامنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، يا رئيس حفل الميمون وأصحاب السعادة والسمو، وأيها الحفل الكريم الميمون، كل أمة تنشد الإصلاح، وكثيرا ما يختلف زعماء الأمم في طرقه، وكثيرا ما تزل أقدامهم إلى حضيض من الفساد. والحقيقة التي أقولها وأنا على بصيرة مما أقول هي أن الإصلاح الذي يرفع الأمة إلى منزلة تجلها القلوب وتهابها العيون وتجعلها في مأمن من أن تتداعى على أركانها وتسقط إلى خمول واستكانة، هو الإصلاح الذي يرشد إليه الدين الحق ويقوم به علماؤه. فإن العلماء هم ورثة الأنبياء، ورثوا العلم والعمل، ورثوا الأخلاق والسمت، ورثوا الدعوة والصبر، ورثوا التغيير والإصلاح. أيها المستمعون الكرام، إن للعلماء دورا عظيما في تعزيز الإخاء بين المسلمين والقضاء على ما يعترض سبيله ويوهن قوته، ذلك أنهم ورثة الأنبياء، وهم دائما حملة مشاعل الهداية وسمام الأمان للخلق من الضلال والهلاك، بما يقومون به من جهود البيان والبلاغ والنصح والإرشاد والأخذ بأيدي الناس إلى صراط الله المستقيم. ولنعلم أيها الإخوة أن دور العلماء في مجال إصلاح المجتمع لا يقف عند حد التعليم والإرشاد والتثقيف، بل يتجاوز ذلك كله إلى المجال السياسي، وإلى المجال الاقتصادي، وإلى المجال الاجتماعي، وإلى تسيير شؤون الدولة، وإلى جهاد العدل والقضاء، وإلى كل ميادين الحياة. وعليهم إصلاح المجتمع من جهة أخلاقهم ومن جهة ما يجري بينهم من المعاملات، فيصلحون ما كان فاسدا ويسلون ما كان منقطعا. أيها الإخوة، وحتى يؤدي العلماء دورهم الكامل في إصلاح المجتمع لابد لهم من أن يطلعوا بواجبات مهمة، منها ما هي مقومات علمية مطلوبة لهذا المنصب من إخلاص النية والابتعاد عن الرياء والمباهات، ومن الرسوخ في علم الدين عارفا بسيرة النبوية مع اطلاعهم على مشكلات العالم الإسلامي، وأن يتعرفوا على وسائل الإعلام المختلفة وغيرها من المقومات. ومنها واجبات في جانب عملهم في الإصلاح، ومن أهمها أن ينصحوا للمسلمين حكاما ومحكومين، وأن يبينوا للجميع أهمية الأخوة الإسلامية، وأن يجتهدوا في الدعوة إلى تقوية أواصر الأخوة الإسلامية وإحياء التضامن الإسلامي. ومن واجب العلماء والدعاة أن يعملوا على تعميق التدين الصحيح لدى جماهير المسلمين، وأن يبددوا سحب اليأس والقنوط، ويعمقوا الآمال في نفوس الأجيال بتجاوز هذه الحال التي آلت إليها أمتنا من الفرقة والتشتت والضعف والوهن والتردي، وأن يبثوا في جموع المسلمين في العالم أن التلاقي على الأخوة والاتحاد في ظلها أمر ممكن في هذا الزمان على الرغم من وجود المعوقات. ومن واجب العلماء والدعاة أن يعملوا وأن يجاهدوا بالقلم واللسان لإزالة المعوقات الفكرية والثقافية التي تقف حجر عثرة في سبيل تحقيق أخوة المسلمين وتجمعهم ووحدتهم على أساس دينهم. أيها المستمعون الكرام، العلماء متى ما تأخروا تقدم غيرهم ممن ليس أهلا لسد خلتهم، ولا بد للناس من قادة يرشدونهم ويوجهونهم، حتى إذا لم يجد الناس عالما
اتخذوا رؤوسا جهالا فاتبعوهم ووجهوهم فضلوا وأضلوا. فتخلف العلماء عن أداء دورهم في الإصلاح وسبب الضعف والخنوع. أيها المستمعون الكرام، فعلى العلماء أن يتقدموا وليعملوا في جد وليعملوا بمشيئة الله تعالى خير النتائج، والله لا يضيع أجر من أحسن عملا، وما علينا إلا البلاغ. شكرا.